Hi اوديل. Hi فادي. اوديل ولا اوديفا؟ اثنيناتهم، اوديل plus ديفا بيعمل اوديفا. مهضومه. خلي تليفونك بايدك، بلاش حلقتنا. شو بلشتوا؟ مرحبا، عفوا، بلشتوا عم تصوروها؟ ريتا؟ موديل. Yes. كيفك؟ Hi. ماشي الحال؟ Ça va، أنت؟ ناصر خياط. ريتا، تشرفنا. حكيتك عني اوديل كرمال تشرفنا. معرفتك. كيف بتبلشوا بلا ما اجي؟ كنت توقفوا شوية تصوير لانه مش مزمرك، بدي زمرك شوية زمروك. زمرك. ما عليه، بدي اوقف شوي لاخذ لقيساتها ولا لا؟ نسينا وين عويناتنا النظر؟ هلا كانوا بايدي. شوفي بركي وراكي. جيت لهون انا بدي يكونوا وراكي، بتكبر بنت مش بدي اعملوا هون، اكيد هونيك. حدا شاف لي عوينات النظر؟ خلص يلا. هي قالت لك تلبسي هذا ولا من انت؟ لا، هي نقتها. وين حطيت الديابيز؟ وين حطيت لي اياهم امي؟ وين مش جاي والريبة؟ ايه بس مش مزمرك من هون هيدا. شو مزمرك؟ يعني منه ضيق. شو بك؟ عم بتشكني. ايه؟ عم بتشكني. ما مش حاط مع عوينات النظر. إيه، حطهم. هلا كلنا نكذب الغلط، ما تواخذيني بلوم شوي. انا بس بدي اتضايق من هون، جبته معي هلا انا. شو بدك نشتغل ولا ننطنط؟ اشتغل معي. حط عوينات، شو ما عم تقشع؟ ليه عم تعيط علي؟ دي مزمرك. Okay زمركه، بس ما تشكني بقى. مش شغلتك هاي؟ برمي شوي يا اختي، برمي. نزمركو شوي. خلص وجعتني، عم بوجع. هلا جاك نكزة دب نقرة صغيرة. لك شو هي نقرة وحدة؟ ما حرد نازل فيه تبخوش. طب وليه عم تعيط علي؟ حط عوينات، عدل بعوينات الشمس، شيلهم. انا نزار بعتتني اودين عم بقول اخر همي مين ما تكون. عمى بخو تبعي. بدك اياه مزمرك ولا لا؟ اذا بيت زمرك اخو. ما بدي اياك تعذبي، انا جاي كرمال ساعدك، ما تواخذيني. طب خلصتي. يلا. ليك. شو بك؟ ليك. لا لا خلص بالغلط. لا اعطيني الدبوس. نقر مزبوط. لا اعطيني الدبوس. هلا نقر معك. هلا مزبوط. هي هلا نقر. لا هلا مزبوط. اصلا اللي قبل لا. هلا مزبوط نقرت، انا ما لمحس. خليني يا اختي بتنبش على عويناتي، انا ما بدي ازعلك، حاسك رح تزعلي. هلا برجع. Okay رواق مكفي. شو هذا؟ ضايقني، وجعني، نزل فيه تنقور. ما علي معك، يلا كفي. لا مطول؟ Ready؟ Okay يلا. مش على اساس رح تجيب عوينات النظر؟ ما لقيناهم. عمول معروف، ما بعرف شو بدك تعمل، بس تضايقت. ايه شو؟ زعجتني، جرب ما بقى تنقرني، ما بدي اياه مزمرك. اول شيء اعملي شغلك، تركيني اعمل شغلي. انت هي شو كيف بعمل شغلي اذا انت عم بتضايقني؟ انا مطلوب مني زمركو، عم زمركو. ما بدي يتزمرك بقى خلص، ما مش لي خلق. زمركتي لي قلبي، طولي بالك علي، علي شوي. انا زمرك؟ لا لا بلاش ازعل. نازل فيي نار الزعال. تزعل. ما بعود زمركو. ما تزمركو. فل. فل. انا عم تحكي معي هيك؟ ايه ايه. لا ده خلص بقى نازل فيي نار نار نار. وين عوينات النظر تبعك؟ لك ساعة. ما تواخذيني حبيبة قلبي بالغلط، شو ما بتصير؟ بتصير. وين عوينات؟ وحدا يشوف عوينات؟ رايح جيب عويناتي وجاي. طيب لا روح، روح انت وعويناتك، ما بدي عويناتك. لا ما بدي زمركو. جيب تقبريني عويناتي، بس ما انا ما انتبهت. معك حق، لا معك حق. رجفني. يلا رواق، نحن خلصنا ال shooting. جينا العوينات، ضيعنا الدبابيس. شو؟ ضيعنا الدبابيس يا حنة. تعال. Sorry قبل بشوي كرمال، sorry يا جماعة شوي انا جاستك. ضايقتني. عن جد ضايقتك. لا معك حق، بها معك حق. كثير يعني. لا لا لقينا العوينات. ما قصدي هيك كون ثقيلة، بس انه وجعتني. لا بالعوينات معك حق، ثقيلة انا ما كنت عم بقشع. طب okay. هلا حتى بس زمروني، ما بدها شيء تزمروا. هذا لانه منه مزمرك، نحن حطينا العوينات. الحمد لله. ما كنا عامل ما كنا عامل ما كنا عامل اي. اختك على اخت الدبوس ساعة زمروا في الاخو. لحظة شوي، لحظة شوي، لا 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 لحظة شوي، خلص شوي، معك رح العب فستان وبتزمروا. انا اتفقت مع اوديل لنعمل شغلة مهضومة لانك عصبية. وصارت اوديل تعمل معك مقلب مهضوم معك بالبرنامج، فيش تاكل غيرها، خلي تليفونك بايدك، تابع حالك، هذا الكاميرا وهذا الكاميرا وهذا تليفونك، خلي تليفونك بايدك فيها هون، بدك هون عملك علي معك. لا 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 لا. اوديل. Hi فارس. اليوم حلقتنا بتحكي عن اوديفا. قبل ما اخبركم شوي عن اوديفا، عبالي انا اسال سؤال، ليش سميتيها اوديفا؟ اوديفا لانه انا اسمي اوديل plus ديفا، طلعت براسي انه اوديل plus ديفا بتعمل اوديفا، سميت اوديفا. انت ديفا باللي قلتيه. Thank you. بشو بتتميز اليوم؟ ليش العالم بتقصد اوديفا؟ يعني عم نلاقي في traffic على online page، هل يا ترى هي اسعار ولا هل يا ترى هي ال product، الطريقه؟ ما بعرف، خبريني شوي شو بده يتميز اوديفا؟ اول شيء لانه في من كل شيء، في من ال teenager للدام يلي عمرها 75 سنه، في كل شيء، في من الصغيرة للكبيره، في من الضعيفة للناصحه. Plus انه لانه انا بتعامل مع ال clients تبعي، يعني ما في حدا غيري بيجاوب، انا اللي بجاوب عليهم، انا بعطي كل ال details، باخذ وبعطي كثير، في exchange، ببدل، بعمل return، ما عندي مشكله. يعني اهم شيء عندك ما بنزعل الزبون. ابدا. اذا بتوصلوا معنا اليوم اوديل على اي رقم؟ على 71147771 يلي هو هيدا رقمي الخاص، بيحكوا معي الي انا. بتعرفي انه ما طلع الرقم، بتعرفي ليش؟ ليه؟ لانه ما لنا تريسي تكبس الرقم. اعملي هيك طلع الرقم، هلا طلع الرقم. ال social media تواصلوا معنا على اي social media platform؟ على الاوديفا Fashion Boutique. كمان يا تريسي ما طلع لانه ما ما تنسي تريسي. كبست لك الكبسه طلعت لإلي. خلي تليفونك بايدك اوديل، رح نكون نحن اليوم بحلقتنا الاولى، رح بكون في ثاني وثالث part ورابع part، على طول رح اخبركم انا شو جديد على اوديفا وشو. وخلي تليفونك خلي تليفونك بايدك. يي مهضومة ديفا. شيلي هالكبسه وخلي تليفونك بايدك. عن جد انك ديفا. يلا Okay.